السلام عليكم وليد برج الجوزاء، ازيكم عاملين ايه؟ وحشني جدا جدا من الفيديو اللي فات. برج الجوزاء النهارده ان شاء الله هنعمل قراءه ليك لشهر فبراير، بس القراءه هتكون عاطفيه فقط. لو انت مهتم بالمال والصحه والعمل رجع لقراءه برج الجوزاء اللي عملناها في اول شهر فبراير. يعني لا، اول شهر فبراير ايه، في اول قراءات شهر فبراير. باذن الله القراءات تعجبك باذن الله وتكون هي هناك تفصيليه، بس طبعا بناء على طلبكم انتوا عايزين العاطفه لوحدها فقررت اعملها لكم لوحدها. المهم القراءة النهارده تشمل عزاب مرتبطين منفصلين كراش ضاربين بعض شاكين بعض مقطعين بعض محاكم قضايا. بص شامله كله، عارف اللي هو مش مخليه حد. تمام، هنتعمق في القراءة جدا، بس بتمنى منك قبل ما نبدأ تعمل لايك للفيديو، اشتراك للقناة، شير كتير لكل حبايبك واصدقائك. كمان بالنسبة للقراءات الخاصة المدفوعة الأجر يا جماعة اتواصلوا على الواتساب اللي هو 012 12 42 83 81. هترد الادمن تفيدكم بكل التفاصيل. كمان يا جماعة بالنسبة للقراءات المجانية ما تتواصلوش. القراءات المجانية اكتبوا كومنتات كتير على قد ما تقدروا بعد ما تعملوا اللايك والشير، والادمن بتنزل. ادمن ايه بقى؟ لا ده انا اللي هنزل لكم، مش هقول لك الادمن، انا اللي هنزل الكومنتات اخد منكم 6 تعملون قراءات مجانية. برج الجوزاء انا نفسي اشوفك في القراءات المجانيه، نفسي حلم حياتي اشوفك في القراءات المجانيه. شركاء برج الجوزاء اللي فازوا معانا اكتبوا تحت في الكومنتات ان هم فازوا معانا بقد ايه، يعني لان في ناس فازت كتيره جدا، لان مده القراءه بتكون 20 دقيقه. فاللي فاز معانا يكتب لي تحت في الكومنتات علشان يعني ايه المصداقيه مش اكتر. تعالوا نسمي بالله كده ونقول بسم الله ونبدا ناخد طاقتك انت يا برج الجوزاء. بسم الله. تعالوا نشوف كروت الحبيب. بصوا هما نزلوا اتنين مع بعض، مش مشكلة، اوكي عادي، تمام. اصحاب برج الجوزاء حبايبي حلوين، انا شايفه ان انت لو انتوا مرتبطين انت بتجهز بيتك، بتجهز حاجاتك علشان مثلا رايح على زواج، رايح على ترسيم علاقه، والامور هتتم ان شاء الله باذن الله وهتفرح. في فرحة كبيرة جدا عند أصحاب برج الجوزاء. شايفة كمان ما شاء الله هيعمل حاجة لطيفة جدا في أول القراءة كده. ولو أنت يعني بعيد عن الحبيب يا أصحاب برج الجوزاء، عندك حنين للحبيب أو عايز تفتح صفحة جديدة مع الشخص ده. على فكرة الشخص ده ممكن يكون برج الدلو. تعمل بس الحلال، أو الشخص ده أمنية غالية على قلبك أنت نفسك تحققها برجوعك ليه يعني، أو بكلامك معاه. انا شايفه برج الجوزاء انت حزين وزعلان ومنعزل. انا شايفاك انت زعلان قوي من حبيبك، وانتوا حاليا مبتعدين عن بعض، في بعد. الحبيب ممكن يكون شخصيه غامضه شويه او شخصيه كتومه. طاقه الابراج المائيه والناريه يعني عاليه جدا هنا. ممكن تكون مرتبط ببرج الحوت مثلا او السرطان او العقرب، ولكن يعني طاقه برج السرطان موجوده كتيره جدا جدا على فكره. شايفه ان الشخص ده بيتابعك طول الوقت وبيبص عليك بيشوفك بتعمل ايه يا اصحاب برج الجوزاء. وطاقه برج العذراء برضه موجوده معانا. الشخص ده برج العذراء بيبكي عليك، بيبكي عليك وهو عارف ان انت عندك طرف تالت على فكره. يعني برج الجوزاء ممكن تكون ارتبطت بالشخص ده من الماضي بيبص عليك وحزين جدا وزعلان. وفي منكم ممكن تكون متزوجين والشخص ده بيبكي برضه يا اصحاب برج العذراء، برج الجوزاء اسف. برج الجوزاء لو انت مش حزين من الحبيب او زعلان منه والحياه لطيفه ما بينكم وانتم مرتبطين والحياه حلوه، فانت حزين على وضعك او زعلان من وضعك المادي والعملي، حاسس ان هو مش في احسن احواله، وفي شيء معين عايز توصل له مش عارف، انت عندك تعرقات بسبب المال والاعمال، ولكن الامور عندك هتتحسن تصاعديا فما تقلقش. بس انت لما يعني بتبعد عن الحبيب، فالحبيب على فكره بيراقبك وبيشوفك انت بتكتب ايه وبتعمل ايه على السوشيال ميديا. الشخص ده مش ناسيك، يمكن انت فاكر هو نسيك عشان هو متجاهلك مثلا وهكذا، ولكن الشخص ده مش ناسيك خالص، بيفكر فيك طول الوقت. بس ليه برج الجوزاء انت شايف ان الشخص ده وحش او مش عايز تتعامل معاه تاني، او شايف ان هو ظلمك، حاسس ان هو يعني قلل منك. انت شايف الشخص ده بصوره وحشه قوي، مع ان هو شايفك هنا بصوره لطيفه وجميله جدا. برج الجوزاء انت شايف ان انت ما عملتش للحبيب حاجه وحشه علشان يكون قاسي عليك بالطريقه دي. في كلمه قالها صدمتك، يمكن قالك مش عايز اكمل، او ما بحبكش، او قالك كلمه وجعت قلبك.
دخلت زي السهم في قلبك كده، انت ما كنتش متوقع ان الكلمه دي تخرج منه في يوم من الايام، او لو هو ما قالش كلام ففي شيء هنا انت اكتشفته، وكان يا برج الجوزاء يعني صدمه ليك كبيره قوي. في شيء كبير انت اكتشفته، والشيء ده مش فجعه، ده خلاك انهارت من الشخص ده. الشخص ده كان امنيه غاليه على قلبك، ولكن الشيء اللي انت اكتشفته ده خلاك انهارت من الشخص ده، خلاك زعلان منه جدا، وكأن العلاقه دي كانت رايحه لشيء كويس جدا، بس جت في النص وتوقفت، والطرفين بعدوا عن بعض. العلاقه دي كان فيها عند، وعند كبير قوي قوي، والعند ده من حد فيكو انت او هو. حد فيكو كان عايز يعني يعمل كل حاجه بسرعه، ماشي الامور بسرعه، بس والطرف التاني بطيء جدا في خطواته جدا. شايفه ان برج الجوزاء انت شيء وعكسه، انت يعني انت عارفين برج الجوزاء متقلب، الصبح بحال وبالليل بحال والظهر بحال، والشيء يعني في تقلبات عندك هنا، والطاقه بتاعتك غير طبيعيه، شويه كده تقول يعني ان انت مهايبر، وشويه هادي قوي، وشويه رومانسي، وشويه نكدي قوي. الطاقه بتاعتك متقلبه جدا. لما تيجي نشوف الحبيب كده اخباره ايه. هناخد طبعا اللي وقعت. انت لو بتعامل مع برج الجوزاء ايه في الفيديو ده، بس حاسه انك بتعامل مع عقرب، في عقرب هنا. لو جوزاء وجوزاء انتوا جايين تجننونا هنا بقى، لان الطاقات هنا بصوا يعني اللي بيحصل ايه ده، يعني هو مشي بس بيحبك، بس قلبه مقفول تجاهك، بس في نفس الوقت لا قاعد متجاهلك ومش قادر يكلمك. الشخص ده ممكن يكون من برج القوس ورافع سيفه، ويعني انا رافع سيفي عليك، وهو رافع سيفه عليك يا برج الجوزاء، بس هو في نفس الوقت بيحبك، بس شايل الهم، بيبص عليك وبيراقبك عشان هو زعلان ان انت بعيد عنه. وبعد كده هو شايف العلاقه دي بطريقه سلبيه، بس هو عايز يرجع لك. ايه التقلبات دي؟ ايه ده؟ انتوا جايين تجننونا ولا ايه يا جماعه؟ لو انت جوزاء وجوزاء اطلعوا بره القناه دي، يلا بره. بص يا برج الجوزاء، اللي حبيبي انا شايفاه ان هو بيبص عليك، بيشوفك بتكتب ايه على السوشيال ميديا، مركز في ايه، الكلام ده ليه ولا لا، طب انت دلوقتي زعلان ولا حزين ولا فرحان ولا ايه بالظبط، ولا متشكك ولا ايه بالظبط. فالشخص ده بيبص عليك طول الوقت، الشخص ده طول الوقت باصص عليك، مركز معاك. انا شايفه ان الشخص ده بعد، وبعد عنك جدا يا اصحاب برج الجوزاء، لان هو كان مضطر ان هو يبعد، ما بعدش كده بمزاجه. الشخص ده وكأنه كان شايل هموم كتيرة جدا وعليه ضغط كبير جدا، فكان مضطر ان هو يعمل كده، يعني كان عنده ألف لأ تمنعه ان هو يكمل العلاقة دي. بس الحقيقة الشخص ده بيحبك جدا على فكرة، بيحبك جدا جدا، وبعد ليه؟ بسبب الهم اللي شايله، عنده مشاكل مسؤوليات كتيرة قوي قوي، هو عشان كده حاول ان هو يتهرب منك وما اداش نفسه فرصة معاك. يعني اللي هو ايه، بدأ ينسحب بهدوء، عارف اللي هو الانسحاب بهدوء اللي من غير اي حاجة كده، اللي هو مرة واحدة انسحب ومبقاش موجود، هو ده اللي حصل منه. ما اداش نفسه فرصة معاك. الشخص ده على فكرة متسرع جدا في قراراته، متسرع جدا جدا كمان. الشخص ده برج الجوزاء زي ما كان قاسي عليك قاسي على نفسه، صدقني. الشخص ده بيبعد وكان على عينه ان هو يبعد، ما كانش عايز يبعد خالص. الشخص ده حبك جدا وحب نفسه معاك، بس ما كانش مستعد للعلاقة حاليا، ما كانش عنده استعداد ان هو يعني يكمل في العلاقة، لان المشاكل اللي عنده موقفاه. فكان عنده خلافات وجدالات كتيرة. انا شايفه ان الحبيب مشاكله مش فيك انت يا برج الجوزاء، مشاكله عنده هو، تخصه هو، ظروفه هو. بس انا شايفه ان هو لبسك انت الغلط، يعني مش عارفه ليه هو عمل فيك كده، يعني هو لبسك انت اللي عندك مشكله وانت اللي عندك الاخطاء، بس هو حاسس ان هو ظلمك، فاهم؟ الشخص ده بيفكر بعقله اكتر من قلبه بشكل كبير جدا، بيحب يحلل الامور وبيحلل المواقف بشكل كبير. فانا شايفه ان الشخص ده حاليا عنده صراع نفسي وعنده ندم عليك رهيب قوي قوي،
يعني زعلانه عليك قوي قوي كمان، وشايفه ان برج الجوزاء هنا انت عندك حته تردد كبيره، انت متردد بشأن شيء يخص الشخص ده، في حته تردد عاليه جدا عندك. هو ما كانش يقصد ان هو يعني حصل، او هو عايز يقول لك انا غلطت ومعلش وما كنتش اقصد، بس ما تجيش اكلمك يعني. هو مش عايز يجي يقول لك حاجه، فاهم؟ عايز ان انت تعرف لوحدك ازاي، مش عارفه ان هو يعني ايه غلط، وانت سامح بقى وتعالى وخلاص بقى، بس انا ما جيش. في قفله قلب قويه جدا من الشخص ده ناحيتك، في رفعه سيف قويه قوي، ومن الواضح ان الشخص ده استناك كتير وانت ما جيتش يا برج الجوزاء، او انت يا برج الجوزاء ممكن تكون عندك طرف تالت، فعشان كده هو واخد منك موقف. في حاجه مخليه الشخص ده ياخد موقف لا يحسد عليه، وموقف قوي جدا تجاهك. لو انت فاكر يا برج الجوزاء ان الشخص ده عنده طرف تالت في حياته، فاحب اقول لك لا، الشخص ده حاليا لوحده وعنده مشاكل وعنده مسؤوليات كبيره جدا جدا، بيحاول يحل المشاكل والمسؤوليات اللي عنده دي. في شيء هنا يعني شايل همه جدا كمان، وفي نفس الوقت الشخص ده بيبص عليك وندمان عليك جدا، وزعلان جدا ان انت بعدت عنه. نفسه يجي على فكره يقول لك حاجه، نفسه يجي لك، بس موقف نفسه بالعافيه. الشخص ده ممكن يكون برج العذراء على فكره، يعني وكانك انت كنت اخر امل بالنسبه للشخص ده، يمكن عدى بعلاقات كتيره قوي سيئه، وانت كنت اخر امل ليه كويس. والامل ده لما ضاع منه دخل في طاقه هنا فيها وحده، فيها عزله. انت كنت الشيء الوحيد اللي بيسعد الشخص ده، كنت واقف جنبه، كنت سند، كنت ظهر ليه، كنت بتشجعه، كنت يعني ظهره في كل حاجه. الشخص ده يمكن ما عندوش حد قوي سنده، او كل الاشخاص اللي حواليه بيحبطوه يعني طول ما انت بتحاول ترفع من نفسيته ومعنوياته بيقويه عشان يكون اقوى. ولكن يا برج الجوزاء هو اساء تصرف معاك، يعني اساء تصرف للاسف. الشخص ده اساء تصرف شيء يعني بشكل كبير جدا. انا شايفه برج الجوزاء انت قفلت على العلاقه دي وهتبتدي بدايه جديده مع شخص جديد. انا شايفه ان الشخص ده انا مش معاك حاليا، انا شايفه ان الشخص ده جاي لك هتبتدي معاه بدايه جديده، والبدايه دي رايحه لزواج، ورايحه لزواج على طول. الشخص ده انت هتتزوج منه، وقفلت على الماضي بكل حاجه فيه، لان انت خلاص يعني مش حاطط امل في العلاقه دي مره تانية. مش عايز تروح تكلم الشخص ده، ولا عايز تتواصل معاه مره تانية يا برج الجوزاء. شايفه كمان يا برج الجوزاء ان مش هيبقى فيه رجوع من الطرفين، لا، انا شايفه ان الطرفين واقفين مكانهم، مش شايفه ان هيحصل فيه رجوع خالص اطلاقا يعني، للاسف يعني مفيش رجوع. هو الحبيب كان نفسه يجي يقول لك حاجه، بس وقف نفسه ومش عايز يجي، هو دلوقتي شايف الامور بطريقه سلبيه. يعني هنعمل قراءه تاني لاصحاب برج الجوزاء ونشوف الدنيا ماشيه معاكي ازاي. فالقراءه بتاعتك هتكون قريبه جدا ان شاء الله، نعمل قراءه تانيه، لان الطاقه بتاعتك دي مش لطيفه خالص، فهنعمل قراءه تانيه باذن الله ونشوف الامور ماشيه معاكي ازاي ووضعك ماشي ازاي. برج الجوزاء بشكركم جدا على المشاهده، اتمنى منك لايك للفيديو، اشتراك للقناه، شير كتير لكل حبايبك واصدقائك. كمان بالنسبه للقراءات الخاصه تواصلوا على الواتساب اللي هو 012 12 42 83 81، هترد الادمن تفيدكم بكل التفاصيل. بالنسبه للفيسبوك والانستجرام انا مش مسؤوله عن اي حاجه تحصل هناك، لانهم اتسرقوا يا جماعه، وانا مش مسؤوله، لان في ناس بتقول ان احنا اتواصلنا هناك، وانا بقالي شهر عمال اقول يا جماعه الفيسبوك والانستجرام اتسرقوا، الفيسبوك والانستجرام اتسرقوا، فاي تواصل هناك انا مش مسؤوله عنه. بكده نكون خلاص، اشوفكم فيديو كده على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.